الوتر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا